لغات العقد ديالها، وبالتالي بقات الاشغال متوقفه، بالتالي ما كانتش يعني كانت واحد rond-point اللي ما كانش فيها الاناره، والسائق ما انتبهش. في اخر لحظة نبهته، تصرف بسرعه، ولكن كانت الحافة قريبه من الطريق، وبالتالي انقلبت بنا الحافله. الحمد لله كان الكثير من الاصابات والردود عند اللاعبين اللي كنتاسفوا ليه، وكنتمناو انهم يرجعوا لنا في اقرب وقت ممكن و يتشافوا في اسرع وقت ممكن ان شاء الله ويرجعوا للعائلات ديالهم. هو المساعد ديالي انس عزيم اللي فقد اليد ديالو، وكذلك هشام العروي هداف الفريق اللي تا هو خضع العملية جراحية في الحوض ديالو. هادو هما اللي كانوا اصابات بالغه. كذلك الممرض ديال الفريق كريم السعيدي اللي تا هو باقي كيرقد في المصحه. اما بالنسبة لجميع اللاعبين فكانت كما قلنا ردود متفاوتات للخطوره، والحمد لله الجميع الان يعني في واحد الحالة نفسية جيدة، رغم اننا يعني مأثرين بزاف surtout نفسيا، لانه كانت واحد الصدمة كبيرة. ماشي من السهل الفريق يتعرض تنقلب الحافلة ديالو وتعرض للحادثه اللي كانت يمكن توصل لشي امور اللي لا تحمد عقباها. الحمد لله اللي جات الامور على هذا الحال. كنظن ان اللاعبين الان كيتمتعوا بواحد يعني براحة نفسية من بعد ما تقامت لهم الكشوفات الجميع ديالهم، وتبين انهم ما عندهمش شي حاجة اللي خطيرة. كنتمنى ان اللاعبين جميعا يتماثلوا للشفاء ونخرجوا من هذه المحنة ونواصلوا يعني العمل ديالنا يعني بجدية ومسؤولية كما خديناه من اول الموسم. كنظن ان الفريق هذا الموسم كيتمتع بواحد l'état d'esprit يعني exceptionnel، كاين un esprit de groupe، كنعيشوا اجواء جميلة لا في التداريب ولا في السفريات ديالنا، وهذا منعكس على الفريق ايجابيا من خلال النتائج اللي كيحققها. كنظن اننا ان شاء الله حنا عازمين اننا نرجعوا بقوة ونفرحوا الساكنة ديال قنيطره. كما كتعرفوا النادي اللي كيتعد مرجعية في كره القدم الوطنية، ويعني اللي كانت عنده القاب كثيرة سواء على مستوى البطولة او الكاس. وبالمناسبة كنبغي نشكر حتى السلطات في سيدي بنور اللي قاموا بالواجب وتنقلوا يعني بسرعة، ويعني قاموا لا الاسعاف ولا درك ملكي، قاموا بالواجب كما يجب. يعني لقينا كل العناية وكل يعني الاحترام والتقدير، وكنشكرهم من هذا المنبر. كذلك ما نساوش فريق ديال نهضة الزمامرة في شخص الرئيس ديالو سي عبد السلام بالقشور اللي قدم الكثير للفريق، حافلة، التغذية، كل ما واكبنا في منذ يعني الحادثة حتى وصلنا للمستشفى الزرقطوني. كنقدموا ليه جزيل الشكر، وكنتمناو ان هذا الحديث ما نحاولوش مرة اخرى نشوفوه يوقع في شي فريق اخر ان شاء الله. ما تنسوش باش يوصلكم ديما جديد فيديوهات جناح تيفي تابوناو معنا في قناة يوتيوب وفعلوا الجرس.